Hi، كيفك ça va؟ الحمد لله بخير. فيني عزبك؟ طبعا اكيد، تفضل.